أقام أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر مع السلام كما قد مر من عداد ربي وضاعفهما والفضل منتشر وكل ذلك مضروب بحقك في أنفاس خلقك إن كل كثر يا ربي واغفر لقارئها وسامعها والمسلمين ووالدينا وأهلنا وجيرتنا وكلنا سيدنا العفو مفتكر وقد أتيت ذنوبا لا عداد لكن عف وجعل يبكي ولا يذر الهم عن كل ما أبغيه أشغلني وقد أتى خاضي أول قلب منكسر أرجوك يا ربي في دارين ترحمون بجيما في يدي سبح الحجر يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة فإن جودك بعر ليس ين حسر قضي نويون الله الأخلاق ضائقات وفرج الكرب عنا أنت مقتدر أقل لطيفا بنا في كل نازلات لطفا جميلا به الأول حسير بالمصطفى المجتبى خير الآلام ومن جلالة نزلت في مدعيه صور ثم الصلاة على المختار ما طال شمس النار وما غشش على قمر ثم الرضا أنا أبي بكر خليفتي من قام من بعدي للدين ينتصر وعن أبي حسين الفاروق صاحبي من قال الفصل في أحكامي عمر وجد لي من ذي النورين من كملت له المحاسن في الدارين والغفار قال علي ما ابنه وامه من أهل العباء كما غيانا الخبر سعد سعيد بن عبد طلحة وأبو عبيدة وزبير سادات هرار وحمزة وكال العباس سيدون ونجل الحمر من زالت به هيار والأهل والصبو والأزباء قاتبة ما جن ليل الدجاج أو بدا السحر يا ربي هيئ لنا من أمرنا رشدا واجعل معونتك العظمى لنا مدادا ولا تكل إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فساد أنت العليم وقد وجهت من عملي إلى عيائك وينسى إلى عيادة للرجاء ثواب أنت تعلمه فاجعل ثوابي دام ستري لي أبدا يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي عند الصراط إذا ما زلت القدم يا سيدي يا رسول
رسول الله خذ بيدي عند الصراط إذا ما زلت القدم يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي عند الصراط إذا ما زلت القدم يا ربي بالمصطفى باللهم قصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرام هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل أول من الأول مقتحم ولا يصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Selamat malam. Ya, selamat ya.
ठीक enak nem. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة لرؤوسنا حبيبنا وشفينا رسول الله محمد عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه أزواجه ورضيان الله إلى درجات في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من السبعين ويرزقنا محمدا ويتوفانا على بلادهم وينصرنا في زمرتهم ثم إلى آخر صاحب الجزاء الحمد لله من تصيب ومن تصيب لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي فرح والدين من آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدئا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض وفي السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
بسم الله الرحمن الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحسنا بالله، بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحسنا بالله، بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحسنا بالله، بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله، ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله، ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. سبحان الله عز الله، سبحان الله جل الله، سبحان الله عز الله، سبحان الله جل الله، سبحان الله عز الله، سبحان الله جل الله، سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا لطيفا بخلقي، يا عليما بخلقي، يا خبيرا بخلقي، قلت بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقي، يا عليما بخلقي، يا خبيرا بخلقي، قلت بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقي، يا عليما بخلقي، يا خبيرا بخلقي، قلت بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيف لم يزل، قلت بنا فيما نزل، انك لطيف لم تزل، قلت بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل، قلت بنا فيما نزل، يا لطيفا لم يزل، قلت بنا فيما نازل، انك لطيف لم تزل، قلت بنا والمسلمين. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا ال
لا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله، حسبنا الله ونعم الوكيل، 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم، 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 اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم، اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم، اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. استغفر الله، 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 تائبون إلى الله، تائبون إلى الله، تائبون إلى الله. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بغسل الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بغسل الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بغسل الخاتمة. غفرانك ربنا وإليك المصير، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها لنا به، واعف عنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، الله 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 الله
الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله رسول الله الفاتح على روح سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وذريته بأن الله يولي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من اسمهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم وينشرنا في زمرتهم الفاتحة. ثم إلى روح سيدنا وحبيبنا وبركاتنا صاحب الرضي بكتب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Thank you.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعلى عظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك، انت كما اثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد اذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الاولين، صل وسلم على سيدنا محمد في الاخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. صل وسلم على سيدنا محمد حتى تجري الأرض من عليها، وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستوريك أدياننا وأبناننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيته. اللهم اجعلنا وإياهم في كنافك وأمانك وجوارك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بهين ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا وإياهم بالعافية والسلامة، وحفظنا وإياهم بالتقوى والاستقامة، وأعذنا وإياهم من مجيبة الندامة في الحال والمال، إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سلام الفاتحة. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل على وسلم، يا ربي بلغ الوسيلة، يا ربي خصه بالفضيلة. يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف، يا أمان الخائفين نجينا مما نخاف، يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف.
رسول من أنفسكم في القيامة. السلام عليك.
السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء حبيبي يا رسول الله محمد ابن عبد الله حبيبي يا رسول الله محمد ابن عبد الله عليك السلام عليك السلام عليك السلام عليك السلام عليك السلام عليك السلام حبيبي يا رسول الله محمد ابن عبد الله حبيبي يا رسول الله محمد ابن عبد الله عليك السلام عليك السلام عليك السلام عليك السلام عليك السلام عليك السلام حبيبي يا رسول الله محمد
ابن عبد الله عليك صلاة عليك سلام عليك صلاة عليك سلام عليك صلاة عليك سلام اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القي الغالب الولي الطالب البائث العارث المانه السالب عالم الكائن والبائن والزائن والذاهب صلى الله عليه يسبغ الآفل والمائل والطارئ والغارم ويعهد والنادي والصامد والجامد والذاهب يضرب بعد الساكن ويسكن بفضله الضريب لا إله إلا الله حكيم حكيم أظهر بديع حكيمه والعجائب في تركيب تركيب هذه القوالب خلقهم الله عظما وعضدا وعرقا ولحما وجلدا وشعرا من أذن مختلف متراكب مما إن دافك يخرج من بين الصلب والترائب لا إله إلا الله كريم بسط لخلقه بسط كرمه والمواهب يغسل في كل ليلة إلى سباء الدنيا ينادي هل من مستغفر هل من تائب هل من طالب هاجد فأنيله المطالب فلا رأيت الخدام قياما على الأقدام قد جادوا بالدموع السواكب والقى ما بين نادم وتائب وخائف لنفسه يعاتب وبك من الظلم إليه هارم فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهار ذيول الغياهب صلى الله عليه ويعودون قد فاسوا بالمطلوب وادركوا رضا المحبوب ولم يعد احد من القوم وهو خائب لا اله الا الله فسبحانه وتعالى من ملك اوجد نور نبيه محمد صلى الله عليه وسلم من نورهم قبل أن يخلق آدم من الطين اللازب وأعرض فخره على الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وأجل الأصفياء وأكرم الحبائب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله قيل هو آدم قال آدم به أنيله أعلى المراتب قيل هو نوح نوح به ينجو من الخرج ويهلك من خالفه من الأهل والأقارب قيل هو إبراهيم قال إبراهيم به نقوم حجته على العباد الأصنام والكواكب قيل وموسى
قال موسى أخو ولكن هذا حبيب وموسى كليم ومخاطب. قال وعيسى عليه السلام. قال عيسى يبشر به فهو بين يدي نبوته كالحاجب. قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسته خلة الوقار وتوجده بتيجان المخابة والافتخار ونشرت على رأسه الأصائب. قال ونبي استعرضه من لؤي بن غالب يموت أبو أمه ويكفر جده ثم عمه الشقيق أبو طالب. اللهم صل وسلم وبارك لي ولالي. كنز الكرم مولى النعم هذه الأمم بشريعته. كنز الكرم مولى النعم هدي الأمم بشريعته. الصبح بدا من طلعته والليل دجى في غفراته. الصبح بدا من طلعته والليل دجى في غفراته. فقال رسلا فدلا وعلا وهدى سبل بيت لا هلاديه وهدى سبل بيت لا هلاديه. الصبح بدا من طلعته والليل دجى في غفراتي. الصبح بدا من طلعتي والليل دجى من غفراتي. فقال الرسل فدلا وعلا وهدى سبلا بدلالتي وهدى سبلا بدلالتي. كنز الكرم مولى النعم هدي الأمم بشريعته. كنز الكرم مولى النعم هدي الأمم بشريعته. الصبح بدا من طلعتي والليل دجى من غفراتي. الصبح بدا من طلعتي والليل دجى من غفراتي. فقال رسلا فدلاه وعلا وهدى سبل أبي دلالتي وهدى سبل أبي دلالتي.
أزكى الناس بي على الحسب كل العربي في خدمته أزكى الناس بي على الحسب كل العربي في خدمته الصبح بدا من طلعتي والليل دجا من وثراتي الصبح بدا من طلعتي والليل دجا فقال رسلا فدلا وعلا وهدى سبلا بدلالته وهدى سبلا بدلالته جبريل أتى ليلى الإسراء ورب دعاه لحضرته جبريل أتى ليلى الإسراء ورب دعاه الصبح بدا من طلعتي وليل دجا من وثراتي الصبح بدا من طلعتي وليل دجا فراتي فقال رسلا فدلا وعلا وهدى سبلا بدلالتي وهدى سبلا بدلالتي عليك صلى الله يا خير خلق الله عليك صلى الله يا خير خلق الله والآل والأصحاب والقوم آل الله والآل والأصحاب والقوم آل الله والآل والأصحاب والقوم آل الله يا خير خلق الله عليك صلى الله الصحاب والقوم آل الله والآل والأصحاب والقوم آل الله والآل والأصحاب والقوم آل الله يا خير خلق الله جئنا إلى دارك تنعم بالأسرار جئنا إلى داري تنعم بالأسرار ما خاب من زار والله يا الله ما خاب من زار والله
وقف ما زار والله أين الله يا خير خلق الله عليك صلى الله صلى الله يا خير خلق الله والآل والأصحاب والقوم آل الله والآل والأصحاب والقوم آل الله والآل والأصحاب يا خير خلق الله فداؤك الأرواح ومثلها الأسباب فداؤك الأرواح ومثلها الأسباب وخيرة الفتى من أنبياء يا خيرة الفتى من أنبياء الله يا خيرة الفتى من أنبياء الله يا خير خلق الله عليك صلى الله يا خير خلق الله الله يا خير خلق الله والآل والأصحاب والقوم آل الله والآل والأصحاب والقوم آل الله والآل والأصحاب والقوم آل الله يا خير خلق الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يبعث من ذهامة بين يدي القيامة في ظهري علامات تطلق الغمامة تضيع السحائب فجر الجبين لين الذوائب ألف الألف إني الفمين نوني الحاجب سبه يسمع صرير القلم بصره إلى سبع اتباك الساجب صلى الله عليه قدمه قبله البعير فعزل ما اشتكاه من المحال والنوائب صلى الله آمن بالطب وسلمت عليه الأشجار وخاذ بده والأحجار وحنى إليه لجدو حنين حسين الناديب يده تظهر بركته ما في المطاعم والمشارب قلبه لا يغفل ولا ينام لكن للخدمات على الدوام مراكب صلى الله عليه إنه يغفو ولا يؤكب صلى الله عليه ونغفو سما يصمد ولا يجاوب أرفعه إلى أشرف المراتب في رغبة لا تنبغي قبله ولا بعده لراكب في موكب من الملائكة يعفوك على سائر المواكب صلى الله عليه فانفصل عن العالمين ووصل إلى قبرك حسينكم ظلوان النديم والمخاطب اللهم صل وسلم وبارك لي ولا لي اللهم صل وسلم وبارك لي وعلى آلي ثم أعرضه من العرش قبل أن يبرد الفرش وقد نال جميع المارب فإذا شرف ترمة طيبة منه بأشرف قالب سعد إلي أرواح المحبين على الأقدام والنجائب اللهم
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله، صلوا على النبي محمد. أزكى تسليمي تسليمي تهدى إليك يا طه والصلاة، البركة ترى عليك يا طه، جئت بالخير يا نبي والدين اليسر يا نبي، جئت بالخير يا نبي والدين اليسر يا نبي، بيغت خطاك فسوى أفلا أستا، تسليمي تسليمي تهدى إليك يا طه وصلاة الباري الباري تترى عليك يا طه، جئت بالخير يا نبي والدين اليسر يا نبي، جئت بالخير يا نبي والدين اليسر يا نبي، من يغضب طال فزوالا الله رآك على الشباب جمئت بالشفاء كل الأنام، الله الله رآك على الشباب جمعت بالشفاء كل الأنام، والله ينزل عليك في الغار وأوحى إليك، وأفلا أزكى تسليمي تسليمي تهدى إليك يا طه وصلاة الباري الباري تترى عليك يا طه، جئت بالخير يا نبي والدين اليسر يا نبي، جئت بالخير يا نبي والدين اليسر يا نبي، من يغضب طاك فسوى أهلا، جئت بالنور غير هادي تهدي لله كل العباد، جئت جئت بالنور يا خير هادي تهدي لله كل العباد، شبنا من يا حبيبنا حب النبي دوابنا، شبنا من يا حبيبنا حب النبي دوابنا، والدين اليسر يا نبي، جئت بالخير يا نبي والدين اليسر يا نبي، بيض وطاق فزوى أفلا أزكى تسليمي تسليمي تهدى إليك يا طه وصلاة الباري الباري تترى عليك
يرقى جئت بالخير يا نبي والدين اليوسف يا نبي جئت بالخير يا نبي والدين اليسر يا نبي هيا خطاك فالزواج خير مولود بمكة قد أتى خير مولود بمكة قد أتى ذلت لغيبتي جميع خصومي ذلت لغيبتي جميع خصومي يا خير مولود يا نبي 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 يا نبينا يا خير مولود بمكة قد أتى يا خير مولود بمكة قد أتى ذلت لغيبتي جميع خصومي ذلت لغيبتي جميع خصومي يا خير مولود يا نبي يا خير مولود يا نبي يا خير مولود يا نبي بكل العالم جهرتان والكون أصبح مشرك بقدومي والكون أشبه مشرك بقدومي يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود خير مولود بمكة قد أتى يا خير مولود بمكة قد أتى ذلت لغيبتي جميع خصومي ذلت لغيبتي جميع خصومي يا خير مولود يا نبينا كل العالم جهرة والكون أشبه مشرك بقدومي والكون أشبه مشرك بقدومي يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا خير مولود بمكة قد أتى يا خير مولود بمكة قد أتى ذلت لغيبتي جميع خصومي ذلت لغيبتي جميع خصومي يا خير مولود يا نبي يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا نبي الله.
خبري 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 بمدى الأزمان عيني وسولي
وكل شغلي عيني وسولي وكل شغلي في من الأسماء. سبحان من غزوه صلى الله عليه وسلم اشرف المناسب والمراتب احمد وعلى ما منح من المواهب واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له رب المشارق والمغارب واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث الى سائر العجم والاعارب صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أولي المآثر والمناقب صلاة وسلاما دائمين متلازمين يأتي قائلهما يوم القيامة غير خائب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم أول ما نستبدأ بإيران حديثين ورضع نبي كان قدره عظيما ونسبه كريما وصراطه مستقيما قال في عنقه من لم يزل سميعا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي اللهم صل عليه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى وسلم وبارك عليه وعلى آله الحديث الأول عن بحر العلم الدافق ولسان القرآن الناطق أوعد علماء الناس سيدنا عبد الله بن سيدنا العباس صلى الله عليه رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال قال إن قريشا كان نورا بين يدي الله عز وجل قبل أن يخلق آدم في ألف عام يسبح الله ذلك النور وتسبح الملائكة بتسبيحه فلما خلق الله آدم أودع ذلك النور في طينه قال صلى الله عليه وسلم فأنبضني الله عز وجل إلى الأرض في ظهر آدم
وحملني في السفينة في سلم نوح وجعلني في سلم الخليل إبراهيم عين كذب به في النار ولم يزل الله عز وجل ينقلني إلى الأسلام الطاهرة إلى الأحام الزكية الفاخرة حتى أخرجني الله من بين أبوي وهما لم يلتقيا على شفاه قد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وبارك عليه وعلى آله. الحديث الثاني أن عطاء بن يسار أنكح بالأحبار قال علمني بالطارة إلا صفرا واحدا كان يختم ويدخله الصندوق فلما مات بفتحته فإذا في نبي يخرج آخر الزمان مولده بمكة وهجرته بالمدينة وسلطانه بالشام يقص شعره ويتسر على أسده يكون خير الأنبياء وأمته خير الأمم يكبرون الله تعالى كل أعلى كل شرف يزفون في الصلاة كصفوفهم في القتال قلوبهم مصاحفهم يحمدون الله تعالى على كل شدة ورخاء ثلث يدخلون الجنة بغير حساب وثلث يعطون بذنوبهم وخطاياهم فينفر لهم وثلث يعطون بذنوبهم وخطايا عظام فيقول الله تعالى للملائكة اذهبوا فسنوا فيقولون يا ربنا صلوا عليه يا ربنا اجدناهم اصرفوا على انفسهم واجدنا اعمالهم من الظلم كامثال الجبال غير انهم يشهدون ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم اشهد ان لا اله الا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فيقول الحق فيقول الحق عزتي وجلالي لا جعلته من أخلص لي بالشهادة كمن كذب بي أدخلوكم الجنة برحمتي يا أعز جواهر العقود وخلاصة إكسير سر الوجود بارئك قاسر ولو جاء ببذل المجهود آسفك عاجز أن حسر ما حويت من خصال الكرم والجود القول إشارة وأنت المقصود يا أشرف من نال المقام المحمود وجاءت رسل من قبلك لكنهم بالرفعة والعلا لك شهود اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك علي وعلى علي اهدر قلوبكم يا معشر ذوي الالباب حتى اتلقكم عرائس معاني اجل الاحباب المعصوص باصرف الالقاب الراقي الى حضره الملك الوهاب حتى ندر الى جماله بلا ستر ولا حجاب فلما انا ونظهور شمس رساله في السماء الجلاله خرج به مرسوم الجليل لنقيب مملكة جبريل يا جبريل نادي في سائر المخلوقات من أهل الأرض والسماوات بالتهاني والبشارات فإن النور المسون وسير المكنون الذي أوجدته قبل وجود الأشياء
ويبدا العهد والسماء انقله في هذه ليلتي الى بطن امه مسرورا املا به الكون نورا واكفله يتيما واطهره واهل بيته تطهيرا اللهم صل وسلم لك علي والعالي اللهم صل وسلم وبارك علي والعالي فاهدى الشرع شطرا وتد الشارة وازداد الكرسي هيبة وبقارة وامتد السماوات انوارا وانتجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل أمه ترى أنواع من فقره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما تدى بهذا بإذن ربي وخلق فدعا الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه بدر في تمام محل القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم عليه صلوا على النبي محمد اللهم صل عليه يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام Yeah.
عليك صلوات الله عليك فلربي كل عمد جل أن يسوه العرق إذ عمانا في وجود المصطفى معنا يا الله غايته وسنوره
الختام يا الله ربي واغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وعدينا ما قد سألنا يا الله من عطاياك الجسام يا الله صلى الله عليه وسلم مختونا بيد العناية مهقولا بقول الهداية فأشرق ببهاء ذي الفضاء وتلألأ الكون من نوره يا الله ودخل في أغن بيدي من بك من الخلائق كما دخل فيها من مضى أول فضيلة المعجزات بخمود نار فارس وسقوط الشرفات ورمية الشياطين من السماء بالشعب المخرقات ورجى كل جبار من الجن وبسلطني سلطني ذليل خاضع لما تعلق من سناه النور ساطع وأشرق من بهاء الضياء اللامع حتى أرضى على المراضيع اللهم صل وسلم وبارك لي ولالي اللهم صل وسلم وبارك علي وعلى آله وقيل لبعضهم كأن وجهه القمر فقال بل أغوغ من القمر إذا لم يخل دونه الغمام قد خشيه الجلال وانتهى إليه الكمال قال بعض واصفه ما رأيت قبل ولا بعده مثله ويعجز لسان البليء إذا أراد أن يحصي فضله فسبحان من خصه صلى الله عليه وسلم بالمحل الأسنى وأسرى به إلى قاب قوسين أو أدنى وأيده بالمعجزات التي لا تحصى وأوفاه من حصال الكمال ما يجل أن يستقصى صلى الله عليه وأعطاه خمسا لم يؤتهن أحدا قبله وآتاه جوامي الكلم فلم يدرك أحد فضله وكان له في كل مقام عنده مقال ولكل كمال منه كمال صلى الله لا يخور في سؤال ولا جواب لا ولا يجول لسانه إلا في صواب صل وسلم وبارك لي ولالي اللهم صل وسلم وبارك لي ولالي وما عسى أن يقال فيما وصفه القرآن وأعرب فضائل التوراة والإنجيل والزبور والفرقان وجمع الله له بين رؤيته وكلمه وقرن اسمه مع اسمه تنبيا على علو مقامه وجعله رحمة للعالمين ونورا وملأ بمولده القلوب سرورا وبارك عليه وعلى آله صلوا على النبي محمد يا وهيل الحب
للهم بجود مغرما وفإليكم قلت يا أحباب عود كل تجيبوني سؤال
ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا كل الهناية منك يا الله يا الله حامل للتقوى إليك يا ربي يا ربي يسر أمورنا أمور الدنيا الآخرة ولا تعسرنا إخواننا في الناس اللهم يسر إذن يسر أمورنا أمور الدنيا الآخرة ولا تعسرنا اللهم سلمنا وسلم أهلنا وسلم والدين وسلم ذريتنا وسلم أهل قريتنا من آفات الدنيا والآخرة جزن محمد الرسول وإلى حضر حبيب محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة آمين يا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. جعلنا الله يكون ما يستوي وشبعنا ويرجو رحمته ورحمته. اللهم اجعل بدي هذا النبي الكريم واهلي واصحابي السالكين على منهجه القويم. اجعلنا من خيار امتي واسترنا بذيل حرمتي واحشرنا وذوي زمرتي واستعمل ألسنتنا في بدي ونصرتي وحينا متمسكين بسنتي وطاعتي وبتنا على امي وجماعتي. اللهم ادخلنا مع الجنة وإن هو يدخلها وانزلنا معه في كسورها وإن هو من ينزلها وارحمنا يوم يفعل الغلاء يا قيم ترعاها. اللهم ارزقنا زيارة ذوي كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عن قدرتنا. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا عنا إلا غسلت بماء التوبة للذنوب وسترت برضا المغفرة العيوب. اللهم إنه كان معنا من سنة الماضية إخوان من عم القضاء وللرسول لا مثلها ولا تعرف من ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أسباب القبور ووفقنا لعمل صالح يبقى سنعلم رضوان. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وليوم لقائك من ذاكرين وحينا بطاعتك مجهول وإذا توفينا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين واخذب لنا منك بخير نجمين. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة المقام الرابع. اللهم اسقنا من عود نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة نيعة لا نضم معنا أبدا واحشرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذي الحقوق علينا جميع المؤمنين والمؤمنين المسلمين والمسلمين الحيين والحيين. اللهم اكرم لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم اسلم أمة سيدنا محمد. اللهم اعفي أمة سيدنا محمد. اللهم احفظ أمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد رحمة عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد مغفرة عامة يا رب العالمين. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد فرجا عاجلا يا رب العالمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ارحمنا بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزء محمد الرسول وبجيزنا لمجل عبد الرحمن الدبعي رحمة الفاتحة. اللهم صل على سيدنا محمد.
Cek. Cek. Cek lo, cek lo, lo, titi ni pu, yo oh, lo, this. Hello, this, oh, hello, this, hello, this, oh. Logic. Sallu ala Nabi Muhammad. Check lo. Sallu ala Nabi Muhammad. Maulidul Hadi Salamah Antanil Adyali Gurgal Ali Tasamah Min hibal baidil madini Maulidul hadi salama Antanil adayalimi Gurukal ali tasama Min hibal baidil madini Maulidul hadi salama Antanil adyalini Kurukal ali tasama Min hibal baidil madini Maulidul hadi salama Antanil adyalini Kurukal ali tasama Min hibal baidil madini Maulidul hadi salama antalil ajyal idi nurukal ali tasama min aibal baitil majid abduna ma ayanya aminah ibundanya Abdul Muttalib kakeknya Abu Dhali pamannya Khadijah istri setia Fatimah putri tercinta Semua bernasab mulia dari Quraisy ternama Ini
Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Dul hadi salama dalil ajali aidi نورك العالي تسمى بنعيم البيت المجيد مولد الهادي من الأديان إيدي نورك العالي تسمى بنعيم البيت المجيد Dua bulan di kandungan wafat ayahandanya. Tahun gajah dilahirkan yatim dengan kakeknya. Sesuai adat yang ada disusui halimah. Enam tahun usianya wafat ibu tercinta. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Maulidul Hadi salama anta lil ajyal idi nuruka al-ali tasama min himal baitil majid maulidul hadi salama anta lil ajyal idi nuruka al-ali tasama min himal baitil majid. 8 tahun usia kakek meninggalkannya. Abu Talib pun menjaga paman paling membela. Saat kecil mengembala dagang saat remaja. Umur 25 memperistri Khadijah. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Maulidul Hadi salama antanil adyalimi nurukal ali tasama min himal baitil majid maulidul hadi salama anta lil ajyali nurukal ali tasama min himal baitil majid.